السلام. نحن بالخالدية بين القصور جوة الشياح. هلا خلصنا من الساحل السوري، خلونا نصور عاصمة الثورة عسد الرستن. صدقوني صح الفيديو قصير بس صارت فيه شغلات حلوة كتير. هلا ما بقى منظر الله حيهم، الله حيهم، الله حيهم حبيبي. هيك الجيش بس. هي مشكلة الأعلام المنافق اللي كان عنا. أنا مع معتز نعوس. خلونا نشوف كيف رحنا من طرطوس أول شي للرستان، أخذنا محمد وبعدين رحنا على حمص. يا حمو صار معنا بالسيارة هلا على حمص. كلها أول محل حلاوة جبن نزلوني عنده. لا ما بدنا نروح على حمص، بدنا نروح على حمص. خطيبك لسه ما عملنا فلوق حمص. لا ما أول مرة بشوفه، لك لسه ما دهنينه. وصلنا على حمص المدينة. الله أكبر. للأسف مثل ما انتم شايفين الدمار حمص كثير كثير. هيك الحمص من ورانا، بس لسه رح نفوت لجوا لنشوف شو فينا نصور لكم. أنا مع معتز نعوس عم يقول لي صورني. خلونا نكمل على المدينة. طبعا هيك شوف كيف تقطع الطريق. الله أكبر. هلا مثل ما انتم شايفين احنا بالخالدية بين القصور جوة الشياح. للأسف هون الدمار مثل ما انتم شايفين، يعني ما ضروري. طبعا وهيك مباني هي ما فيك تعمل لها ترميم وترجع تسكن فيها، هيك لازم تنهد كلها وترجع تتعمر من اول وجديد. وللتوضيح هد هيك مباني لسه اصعب من تعميرها. خلونا هسه نكمل. طير الدرون اول مره بحمص، طبعا في هوا كثير. شوف الشرطان هوا. طبعا حاولنا نصور بالدرون بس في هوا، وعلى رح نجي بيوم ثاني. طبعا جينا على حلم من احلامي. لوين اجينا؟ بقول لك بتقول انت جامع خالد بن الوليد. والله هيك لازم. لوين اجينا؟ شكرا، شو بتقول؟ جامع خالد بن الوليد. يلا مرة ثانية. يلا لوين اجينا؟ لوين اجينا ما بعرف، شو بدنا بقول؟ خلص ما بقول لك اياها. يلا رامي رامي انت. لوين اجينا؟ مرحبا، جامع خالد بن الوليد. خالد هون عم يعملوا ترميم حاليا للجامع مثل ما انتم شايفين. هونيك مثل ما انتم شايفين كل الدمار. هون مثل ما انتم شايفين العالم الله يعطيهم العافيه عم يرمموا. على راسي والله. عم بصور مثل ما انتم شايفين بس بلشت تشتي وفي هوا. طبعا مثل ما شايفين نحن حاليا جنب جامع خالد بن الوليد. هاي I love حمص، ما فينا نصورها بسبب السوزوكي اللي صافي قدامها. وهلا نحن عم نتمشى جنب جامع خالد بن الوليد. للاسف العالم عم تسترزق جنبه، هيك فينا نقول. طبعا كل هدول لازم ينلقى لهم حل، ما حل انه نقطع برزقتهم، لا، بس الحل يكون عباره انه يكونوا واجدين بمنطقه مع بعض، او بصير مثل مزادات مثل ما بصير باوروبا، يوم الثلاثاء بيفتحوا بالخالديه، يوم الاربعاء بيفتحوا بحي القصور. فان شاء الله هذا الشيء يصير كمان عندنا بسوريا. وهي ساحة الجامع وهي الدمار قدامه. هي محمد ورامي عم يحاولوا يتصوروا جنب I love حمص بدون ما تبين السوزوكي. كل العالم يا حرام عم تعاني. وقف على الدور. طبعا انا نسيان كيف بيقطعوا الشارع، تمروا من جنب السيارة وهيك، عم حاول ارجع اتذكر. طبعا مثل ما شايفين على ايام بشار الاسد شو كان يصور؟ كان يصور الجامع وهذا المبنى اللي جنبه، جمعية خيرية، ومن هاي الجهة الثانية كلها كل هذا الدمار ما كان يصوروا. هاي مشكلة الاعلام المنافق اللي كان عنا، يعني كان يفرج الجانب المشرق على اساس، بس الحمد لله هلا صرنا قادرين نصور بكل مكان باي زمان، نحكي اللي بدنا اياه. مثل ما شايفين هون كمان الحارات اللي جنب الجامع، شوف الحارات كلها دمار. هو ابن الحرام كان بيصوروا من هديك الجهة. وبدنا نروح لعند الساعة، طبعا اكيد الساعة رمز من رموز الثورة ومشهورة كتير. غنى عند الساروت، وقت الساروت كمان طلب اذا بيسقط النظام، وهو كان مستشهد، للاسف هو كان مستشهد، انه نروح كلياتنا نسجد عند الساعة نصلي صلاة الشكر. الحمد لله الشباب عملوها. وصلنا على الرستن. هذاك مين؟ اجا محمد. الله عبودي، روحي، شو هالمكان الحلوة؟ عم حاكيك الشيء الاول. طمني كيف الرستن؟ والله في غير شكل. عامل معك مقابلة. حلو. هولندا ولا الرستن؟ الرستن. سؤال صعب. سؤال صعب. ايه؟ الرستن بلا بلا رستن رستن. عيط لي عيط لي لتبعون الرستن. هي الفكرة طفي طفي الكاميرا. شو اسمه دعت الرستن ولا لا؟ مدينة الرستن هي أول شغلة بعد زنك. طيب حاضر خلص مدينة الرستن. هذا عم اقول عبانياس ضيعة يا زلمة، على الرستن ضيعة. شو هلا ما في طرطوس الضيعة خيي، طرطوس ضيعة. طبعا هي المشاكل لو بد منها بسوريا، كل واحد بيعمل ضيعته مدينة. هلا بدنا نصور الرستن. يكون واقف لك العالم عم تصيد تحت على سد الرستن. انا بدي احاول نطير الدرون هون، من اكثر الشغلات اللي كنت متحمس اني صورها، اني طير الدرون بالرستن. كرم هلا ما بقى منظر منظر. الله حيهم، الله حيهم، الله حيهم حبيبي. قالوا لك الله حيهم، الله حيهم، ايوه حيهم. هيك نزلت نزلت يا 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 كنت راحت لك. سلم هديات يا بطل. قهوة عند السد، قهوة عند السد. نزل على الرصيف هون. يلا يا احلى شباب، بدكم شيء؟ سلام. هاي الشباب بتشتغل على السد هون، الله يعطيهم الف عافية. كان راح الدرون، كنا متنا، كنا خسرنا الدرون عشختها والله.